خفت ارتعبت ولا ايه؟ جت الرعشه؟ لا ما فيش رعشه. من وين طلعت انت؟ يا ربي كنت ابدل بين ام الاسلحة يا شيخ. ايه كيف جبت تكون شفت؟ كنت weak في ال spawn. 2000 years later. يا شيخ ام ال Desert Eagle يا الله. قاعد فوق ال wall hacks بس يا راعي. يا ويلك يا ليل. قدامك حمادة واخيرا الحين يا